موسيقى، يعطيك الصحة خويا. ماشي حتى نقول لك اروان، direct بديعه، واش راكي بديعه؟ le premier plateau تاعك هذا. صافي عباك انا à chaque fois واحد يقول لي premier plateau نفرح، parce que على بالي بلي ان شاء الله منا بالك للعالمية directement. Merci pour l'invitation. ان شاء الله. بديعه، واش نسميك؟ Styliste، cosplayeuse، accessoiriste؟ Parce que على بالي دير بزاف فايز. All of the above، يدخلوا كامل فيها de toute façon، artiste. كيفاش نقدر نديفينيك انا بديعه؟ C'est le costume design، mais plus précisément le costume design تاع السينما. Costume design تاع السينما. المشاهدين اللي ما على بالهمش، على بالكم بلي السينما لازمنا des accessoires، لازمنا des costumes، surtout واحد la catégorie هي في كاع العالم السينما لازم لنا accessoires et costumes، mais كاين catégorie تاع les films. تاريخيه. تاريخية ولا c'est primordial، ما كاش كيفاش يكون الفيلم هذا بلا accessoires et بلا C'est ce qui donne vie au caractère. Exactement، سمعك ديري في حاجة très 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 importante في السينما et malheureusement شوية ماشي محقوق، ماشي باينه. ماشي باينه. علاش الاسم The Hidden Artist؟ ايه، واليوم بالك اليوم كاين ناس ما تفهمش انجليزيه، اسمحوا لي، كيما انا مثلا ما نفهمش انجليزيه. Hidden artist، what meaning؟ Ça veut dire l'artiste caché. اه، كيما Mister X. Techniquement. هكذاك، انا بصح دوكا on est plus caché، يعني على كل حال انا نبانو.